السلام عليكم، السلام عليكم. ان شاء الله، ان شاء الله اليوم غتكون مربوحه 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 ان شاء الله. كل التشجيعات، كل التشجيعات للمنتخب ديالنا المغربي. ان شاء الله غيرجي لينا بالفوز الكبير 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 باذن الله مع البرتغال. ان شاء الله، ان شاء الله غيغلبوهم بواحد العدد كبير ديال الاهداف باذن الله. يا ربي ما يخيبناش، ربي ما يخيبناش يا ربي. كل الثقة والنية فيك يا راس l'avocat العزيز الغالي، كل الثقة فيك وليد الركراكي، كل الثقة فيكم وليدات الركراكي كاملين بكم، كاملين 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 بكم. كل الثقة فيكم، الثقة التامة فيكم انكم ان شاء الله غتزيدوا ترفعوا من ريوس المغاربة والعرب بصفة عامه، وكل الحب والتقدير لكل المشجعين اللي كيشجعوا الفريق ديالنا المغربي، كل التقدير كل المشجعين من كل بقاع العالم بدون استثناء، خوتنا في كل ما غنسمي حتى بلاد ان شاء الله، كلهم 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 كنحب نبغيوكم وكنقدروا التشجيع ديالكم للفريق ديالنا اللي ان شاء الله، ان شاء الله غادي يزيد يرفع الراس ديال المغاربة ويزيد يرفع الراس ديال العرب بصفة عامة ان شاء الله. راه ما غاديش نطمعوا غير في هذه المقابلة ديال اليوم، ان شاء الله حنا طامعين طامعين، يا رب يا رب يا رب تسمح لينا، راه حنا طامعين اكثر من القياس، ولكن باذن الله تعالى ربي ما غاديش يخيبنا باذن الله، ما ربي ما غيخيبناش، وان شاء الله غيكون الكاس لهذا العام ان شاء الله ديال المغاربة. لما لا، كلشي قادين عليه باذن الله، ما دام اننا عندنا الركراكي مغربي، ابن مغربية ومغربي، ماشي ولد بلاد اخرى اللي مهما كان كيبين لينا انه على قلبه على المغاربة ولا على المنتخب اللي كيلاعب اللي كيدرب، انما في الداخل ديالو راه قلبو على المنتخبات ديال اللي كيتابعين ليهم، اللي تابعين ليه سواء اوروبيين او جهة اخرى. المهم دابا عندنا مدرب مغربي ولعابه مغاربة والحمد لله مشجعين كثار والمونديال في بلاد عربية ومسلمة، كل الظروف مساعدانا، وان شاء الله غادي ترفع الراس ديال المغاربة وديال العرب وديال المسلمين كاملين. زيدوا فرحونا الله يفرحكم، زيدوا فرحونا الله يفرحكم، الله يفرحكم، لان محتاجين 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 لهاد الفرحة اللي مشحال هادي ما فرحناها، في ظل هاد الامور اللي حنا عايشينها، في ظل هاد المشاكل اللي عايشينها بالخصوص في المغرب. كل التقدير والاحترام والحب الكبير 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 لملكنا والمنتخب ديالنا والوالد الركراكي ووليداتو العزاز وجميع المغاربة والعرب اللي كيشجعونا. شكرا شكرا شكرا. بإذن الله مربوحة، بإذن الله مربوحة، بإذن الله مربوحة. تحياتي للجميع.